يقول جمعت من منتجات الفكر واصنافه، ومن بحور الشعر في كامل الاصناف، دونت بعض الحكم في ابيات هدافه تشرح معانيها ترصد كامل الاهداف. شاعر عريق الساس ماشي على اسلافه، بالقبيله والعرف معروف في الاسلاف، يكتب بيوت الشعر باسلاف واعرافه، يضح شروع القبيلة بل والاعراف، القبيلة والعرف في ناس عرافه، ما ترتضي الباطل من تامل وشاف، توقف مع المظلوم وتقوم انصافه، لا جاهم المظلوم ما شاف الانصاف، عاشت رجال الذل في الارض خوافه، وعاشت رجال العز ما رجال خاف، والفرق واضح بينهم والمسافة، مثل ما الفرق بين الفاء والقاف. وسلامة. من مفردات الحروف قليت لقنافه، دونت الابيات في بيض الوريق الجاف، وكل كلمة لها في خاطري طافه، بكل معناه تعابير الحروف انشاف، دونت واخترت ذي صيغة هدافه، وسبت ذي لا اكتب في الخط ما ينشاف، للشعر قانون عندي قمت بشرافه، ولا اتخذته سوى في الموقف الهداف، مرضى به العيب ولا احب حرافه، اسيق بالوزن وقطف زهرته، قطاف بالجود والمعرفة رممت صفافه، والقبيله والنقا وسطاه في الاطراف، ولا اذكر الشوم في مبناه وخرافه، لو هو ملك حاكم العالم على مخلاف، من ضم مبداه كلها للدنا خافه، وعاش مرفوع راسه عيشة الاشراف، والكبر ما يدهله ويحب إلافه بالطيب، هو التواضع يكسب الأرداف، وعيشة العز يحويها في انجافه، والمرجله يغتنمها فوق ما قد ضاف، والباطل إن جا خويه يكسر غلافه، ويجعل العدل جاري داخله صراف، ما صاحب لا يشل الصحب اكتافه، مع صديقه يقف النايبه طراف، ممسة سيولة في الوديان زقافه، صلاة ربي على أحمد والصلاة آلاف. سلامتك.